بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ما عملنا في هذه السنة مما نهيتنا عنه فلم نتب منه ولم ترضاه ولم تنسه وحلمت علينا بعد قدرتك على عقوبتنا إلى التوبة منه بعد جرأتنا على معصيتك. فإننا نستغفرك فاغفر لنا وما عملنا فيها مما ترضى ووعدتنا عليه الثواب فنسلك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله منا ولا تقطع رجاءنا منك يا كريم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أنت الأبادي القديم الأول وعلى فضلك العظيم وهذا عام جديد قد أقبل علينا وجودك المعول نسألك العصمة فيه من الشيطان الرجيم، وأوليائه وجنوده والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، وأوليائه وجنوده والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربنا، والاشتغال بما يقربنا إليك زلفى، اللهم يا محول الاحوال حول حالنا الى احسن الاحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين